كيفاش الشكل اللي طلعت معايا ماشي واش كطلع في الشخصية اللي طلعت؟ يعني هي السيدة ماشي منقبه؟ ماشي منقبه. حيد النقاب. حيد النقاب، والشخصية طلعت معك بهذاك الادب والصوم والبكاء. كنت في اللايفات، انا كنت عندي مسجل، دابا نصيفطهم لك. السيدة تهضر من الحزام لتحت، السيدة غادا فلوس، تتكلم مادي، حيت انا سولتها قلت لها واش باغا تطلقي؟ انا غدا غنمشي عند باولا سيفيا وغنجيبو ندير القنصليه المغربية وغيسني لك ورقة وغيمشي يطلق. هي normalement السؤال اللي سولتيها انت على الطلاق هو يليق تطلق. يعني تنعرف انا القانون المغربي، المراة ملي تشد راجلها في السجن لمدة طويلة ولا تيغيب راجلها طلاق من العام الغائب. حتى الاسلام ديالنا اجي يقول لك ملي تيغيب الراجل على المراة عام غادي تسمى في عده المطلقين، يعني حرمت عليه. واخا، هاد السيدة واش هاد السيد نكر بانها مرته؟ هو نكر بحكم، باش نفهم واحد الحاجه، هو تيقول لها انت داك السيد تهضري عليه راه مات، راه حتى قدم القانون، لان السيد اليوم عنده يعني بحال بغى يقول لها انا راه ما بقيتش هو ما أنا. بقيتش. يعني هو اعترف ضمنيا وشكليا. هو اعترف، هو اعترف. هو قال علاش انا تزوجت بها، بانه زوجوه زواج قسري، بانه هو تعرض لاغتصاب فاش كان صغير وتعذب في حياته فاش كان صغير، وزوجوه لان هي كانت مع شخص اخر باش يغطيو الفضيحة في المنطقة ديالهم تما. انت عارفه ديك المنطقة شنو؟ إمزورن. إمزورن، باش يغطيو بوعياش بالضبط، باش يغطيو المنطقة ديالهم ناضوا زوجوها لهذا، لانه كان عندهم العمر صغير، 20 عام مع 20 عام. هو هادشي تيقول. هو اصلا يعني كيقول لك السيد انه هو مثلي من صغره. مثلي من صغره، لانه تعرض لاغتصاب فاش كان صغير. قال لك نباص عليه امام المسجد. هما كلهم تيقولوا هاد الهضره. حنا نقولوا كلهم ما قال هو. تيقولوا هاد الهضرة. لكن انا اليوم جيت نتكلم واحد الحاجه، من هضرنا حنا مع هاد السيدة هذا وهضرتي معاه انت وجيتي وتكلفتي عناء الصفا باش انك توصلي، حنا بغينا نوصلوا الحل لهذوك الوليدات باش ما يضيعوش. البارح تنتواصلوا معاه عادي، انا السيد غادي يجي يصوت مع السيدة مع لاله فاطمة الزهراء، عادي normal. في الليل دخل ابليس على الخط، دخل صوفيا طالوني عاد ولا تقول واحد القمه ديال العنصريه، دخل في الموضوع، طلعوهم live، طلعوه هو وطلعها هي، وتقول لهم ما تتكلموش باللغة العربيه، تكلموا باللغة الامازيغيه. علاش؟ كان تيحاول انه ي provoquer ضيافه، تيقول لهم هضروا بالريفيه، والكلام اللي تقال بالريفيه، بحكم اني تنعرف الريفية تنفهمها، الكلام اللي كان تيقول كان كله provocage ريافه. عنصرية. تيهضر على الريافات ديال الحسيبه، ديال هولندا، ديال بلجيكا، راه كلهم ردهم كلهم مثليين، بان منطقة الريف كلها مثليين. الكلام خطير، وتيحرضوا، قال لي ما تطلعش مع فاطمة الزهراء وما تطلعش مع تاعرابت، يعني مع العرب. قال لي الا بغيتي ما تطلعش معاهم، ما بقاش تطلع مع العرب. دابا صوفيا طالوني هو تيقلب على الحلول، تيقول لك انا مظلوم، يا ديما فين تينوض له شي مشكل تيقول لك انا ظلموني ظلموني. حنا نمشيو معاه في الخط ظلموك، ولكن هذا الموضوع هذا انت شنو الدخلة ديالك فيه، وشنو غتقدم للعائلة البنت، وشنو غتقدم لهاد السيدة هذه اللي هو تحول جنسي؟ هو راه كيفرح ملي كيشوف شي انسان مشى على الخطى ديالو، راه كيفرح، تيقول لك زاد سعيد على سعيده. اما بالنسبة واش انت تحاول توسخ الصورة ديال الريافه ولا الصورة ديال المغاربة ولا بزاف عليك. فاطمة بزاف الزهراء. عليك، رجال الريافه لا المغاربة لا لا. هذيك واحد الحالة استثنائية نادرة لا تمت وتوقع في العالم لا كامل. تمت للواقع. كنعرفوا الريافه رجال وتنعرفوا المغاربة رجال. انا بقى فيا الحال البارح لانه بغى الدايرة قبليه، هاد السيد تحريض على العنصرية وعلى الميز. حنا المغرب كنعرفوه من كنا صغار بان المغرب، المملكة المغربية كلنا تحت رايه واحده، الامازيغ، البربر، الريافه، الداخل، كلنا تنوع ثقافي، هادشي معترف به في اليونسكو. حنا البلد الوحيد اللي عنده تنوع ثقافي. واش دابا واخا ملي يهضر معاها شنو كيقول على دوك الوليدات؟ قال هو تيسبها، ما خلاليهاش، قال لها انت باغا غير الفلوس. يعني كانت عندها على علم عاد جات تمثل علينا ولا شنو؟ هي الهضرة اللي هضرات معاك اختي فاطمة الزهراء، ماشي هي طلعت معنا في اللايفات، سواء معايا سواء مع صوفيا طالوني سواء مع الاخرين، حيت أنا طلعت اللايفات. تخيل معايا وحده بجوج اللي طالعه اللايفات وتعاود نفس الهضرة وتقول لك انا باغي يجي هو يطلقني في المغرب، تتهضر على النفقة اللي في من حقها، من حقها. OK، هضر على من النفقة. حقها النفقة. ثاني حاجة اختي فاطمة الزهراء، هي تقول لك ولادي تيبيعوا الخبز تخرجوا، كيفاش تخدمي قاصرين؟ كيقراوش كيبيعوا الخبز. هذا هو ال problème. كيفاش انت الام الحاضنة خاصك الى اي واحد يقدر يموت لك راجلك، يقدر يطلقك، الى تحول اختار حياته. ولكن لا، خلينا ما نلوموش السيدة لانها وقعت لها صدمة ان الراجل اللي عاش معها حياته كلها كراجل عمرها توقعت انه يولي مراة فحالو فحالها. وكاينين وليدات، هاد السيد راه دار واحد الجريمة نكراء، هاد الجريمة هادي ما يبغيها حتى شي ديانة سماوية، ما تبغي ان الواحد يكون في خليقة خلقوا عليها الله ويولي في خليقة. راه اختي لا فاطمة إله إلا الزهراء، الله محمد الكلام اللي رسول قال الله. السيد البارح راه خطير. قال لي بعدا انا خاصني ندير التحاليل l'ADN، لان normalement هي تدخل وتخرج في الهضرة. قالت لك عندها ولدها عنده عام. الباحثة تقول لا، له لا، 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 هي قالت فمها عندي لايفات مسجلين. قالت بان عندها ولد عنده عام، الولد السيد خاوي المغرب من 2017. انت الولد تقولي عنده عام، شوية تقولي والده توام وعندك الذكر راجل فيهم. كاين دري ولد اللي 2013. فهمت انايا هي دابا جبدات واحد الدري صغير، من جبتيه؟ راه الموضوع راه هو هذا، السيدة مهزوزة الدماغ ديالها. لقيت وقع. انا لقيت صعوبة في التواصل معها. انا تصدمات. لقيت صعوبة في التواصل، تنحاول نهدنها عند اللايف ديال الاخ سعد من سويسرا، تنحاول نلقاو الحلول. داك السيد عارف بينه وبين الله، انسان معتبر وحاج بيت الله وباقي شاب. واخا هاد باولا ولا غائبه، شنو قال؟ شنو اللي خلاه حتى ينوض فجاة يمشي يدير هاد التحول؟ اختي فاطمة الزهراء، ما يبقاش ندخلوا ال physique mode الانسان. شنو قال هو؟ ما قلتش تدخل physique. هو شنو كيقول في التصريحات؟ هو قالك هو من الاول انا امراة، هو قالك من الاول انا امراة. تقول لها في اللايف واش بغيتي تبقاي مع امراة؟ تقول لها انا ما عمرني قصتك، اصلا ملي كنا مع بعضياتنا عمرني قصتك. ودوك ثلاثة الولاد؟ ما نعرف. هذا دابا اختي فاطمة الزهراء، هذا هو السؤال اللي حيرني انايا، والهضره اللي تقول هي قريبه داك الشيء تيقول هو. انا اللي بقى فيا الحال، انا نقولها لباولا من هنا، اللي بقى فيا الحال، حنا هضرنا في الموضوع ماشي من اجل الشهره، ماشي باش نطلعوا انتم عارفين دخلت الموضوع بقاو فين دوك الدراري، ولكن باش يدخلوا فيها طالوين كابليس في هذا الموضوع، يحاول يرجع اللور وما يخليناش نوصلوا للحل. راه عيب عليك، راك انت مغربي تتعيب عليا انا تقول لي اصول جزائريه، انت راك مغربي دابا تنزع الفتنة في بلادك. وانت مغربي. لا، حنا نمشيو اختي فاطمة الزهراء، حنا نمشيو مع العرف في قولهم. اوكي، انا تنفتخر بالمغربي ديالي، امي مغربية وافتخر. انا تهضر على السيد شنو تيقولوا هما فمهم. انت مغربي ابن منطقة والناس امزون ولاد المنطقة ديالك، يعني خاصك تلقى الحل. انت بغيتي بالعاني يبقى هذا الشيء باش تنوض الفتنة مع الضيافة. تعرف راسو مابقاش يدخل المغرب. يدخل سواء طال الزمن ولا قصار. حتى واحد نفس الكلام تيقول دابا هو كنت نقولوا انا قبل، ودارت الايام ودخلنا. غير الانسان يخلي فين يدوز الماء. ولكن هاد السيد هذا انت شنو علاقتك بهذا الموضوع؟ انت تقول بان واحد الانسان تتمارس ال commerce ديالك، رجل اعمال او لا امراة اعمال سابقا، دابا رجل اعمال حاليا، تيجبدوك وتيظلموك. انت اش دخلك في هذا الموضوع؟ حتى لو دخلتي في هذا الموضوع، دخل ساعدك الوليدات، دخل بكلام زوين، دير بحالك بحال سيادك تيعاونوا في الخفاء. انا عندي الملاير، انا عندي المشاريع، انا عندي les.